أخطر حاجة ممكن تدمر حياتك وتدمر المستقبل ديالك هي أنك عمرو ما تعلمتي تقول كلمة لا. كيقولوا نعم وهما تعبانين، كيقولوا نعم وهما مكسورين، كيقولوا نعم وهما ما حاملينش ديك الكلمة. كاينين الناس كيضيعوا حياتهم كاملة فقط لأنهم خايفين يكسروا الخاطر لشي واحد عزيز عليهم، وفي الأخير كيكتشفوا بأنهم عاشوا حياة ديال الناس اخرين وما عاشوش حياتهم. تعرف شنو الفرق ما بين الانسان الضعيف والانسان القوي؟ القوي ماشي كيف ما كيصحاب ليك هو الانسان اللي كيغلب الناس بالقوة الجسدية ديالو او لا بالصوت ديالو، حيت الا كان كيصحاب لك بان هذا هو الاقوى فراك غلط. الانسان القوي اخي الكريم اختي الكريمة هو الانسان اللي كيقدر يقول كلمة لا بلا خوف بلا احساس بالذنب. الشخص القوي اللي كيربح في اي معركة كيكون بحال هاد الشكل. لا.